الاخوان مشيت هضرت معاهم وكذا، وقالوا لي الاخوان، قالوا لي هاد الحوايج اللي غادي نقول لكم دابا الاخوان. وما تنساش الا عجبك الفيديو شي j'aime و partage، شي commentaire الاخوان زوين، وانضم للصفحه ديالي. المهم الاخوان قالوا لي دابا الناس راه عاد كتراها تقرا، وراه غادي يسالوا في شهر 6. قالوا لي في شهر 6 تقدر تقيد، وقالوا لي الاخوان دير قبلوك دير ما يقبلوكش هنايا. قلت لهم علاش؟ قالوا لي هنايا قليل في يبغي يدير الابتدائي والثانوي والاعدادي قليل. قلت لها فين دابا غادي نمشي؟ قالت لي راه كاين واحد ال pueblo هنايا راه سميتو سان سيلون الاخوان، اللي يعرف النواحي ديال بالاو تورديرا وبرشلونة راه غادي يعرفوها الاخوان. قالوا لي راه تما كيكونوا يقراو تما، تقدر الابتدائي والثانوي والاعدادي. قالت لي قيد تما، وتما غادي يقولوا لك صوني لهم وغادي يقولوا لك المعلومات. وقلت لهم دابا هنايا ما حسن، قالوا لي ما حسن. شوف الا باغي غادي تقيد تخدم وباغي شي خدمة زينة بلا ما دير الابتدائي، خرج الثانوي والاعدادي. قالت لي خرج غير هادو بلا ما دير الابتدائي، قالت لي الثانوي والاعدادي هادو خرج غير هادو. قلت لها فاش يصلحوا لي؟ قالت لي يصلحوا لك في الاوفيسينات، يصلحوا لك في هادوك كيسميتو في البلدية، الخدمة ديال البلدية، يصلحوا لك في الاوفيسينات هادوك ديال الاخر comptabilité، يصلحوا لك في هادشي هذا الاخوان. وقالت لي انت واش باغي دير الاخر؟ قلت لها انايا باغي نولي بوليسي. قلت لها، قالت لي خصك، ولكن خصك تخرج الابتدائي. قالت لي لا بغيت تولي بوليسي خصك تخرج بالابتدائي، غير بالابتدائي تقدر تدفع وكذا. وكي قلت لكم الاخوان شوية صعيب وكذا. المهم انا الاخوان انا باغي نقرا على حساب كي قلت لكم في الفيديو السابق باش نمشي لسويسرا ان شاء الله الاخوان. المهم غادي نخرج الابتدائي الاعدادي والثانوي، الثانوي والاعدادي عفوا الاخوان. انا كان بعض المرات كنغلط، ما ديروش ليا الاخوان، حقاش انا ما قاريش في المغرب، الاغلبية حياتي مفوتها انا غير في اوروبا الاخوان. المهم وكي سميتو وهذا الشيء اللي بغيت ندير الاخوان. وانتم شا بغيتو تقولوا، شا الراي ديالكم الاخوان؟ بارطاجيو معايا وقولوا لي شنو هو الراي ديالكم الاخوان. ومن بعد صونيت لهذيك المشكل هنايا الاخوان. المهم من بعد صونيت لهذيك المدرسة اللي في سان سيروني، قالوا لي الاخوان، قالوا لي حتى هما دابا راهم كيقراو، ولكن من بعد في شهر 6، شهر 6 غادي يساليو وتقدر دير تخلص ال matrícula وباش تقيد. قلت لها الثانوي والاعدادي واش خصني ندير؟ قالت لي وفوقاش كيبدا القراية وزعما والساعة وكذا. قالوا لي الاخوان، قالوا لي الثانوي والاعدادي قالوا لي في مع ديك الساعة ديال مع 9 للجوج، 9:30 للجوج. ولكن الاخوان انا 9:30 للجوج انا خدامه الاخوان، ها المشكلة وكذا. قلت لها واش نقدروا نديروا بالعشيه؟ قالت لي محال. قالت لي دابا حنا ما عارفينش واش العام الجاي غادي يكون مع الصباح ولا مع العشية. قالت لي في الاغلبية كيكون مع الصباح. قلت لها هاد العام هذا فاش راه داروه؟ قالوا لي راه قالت لي راه داروه في كي سميتو في الصباح. وقلت لها شنو هو المشكل؟ قالت المعمول، قالت لي خصك ديرو مع الصباح. ودابا الاخوان واش ندير؟ نخلي الخدمة ما جاياش، خصني نقرا ونخدم. المهم الاخوان عندي شوية المشاكل، وما كيقولوا لها الاخر زعما ما نستسلمش، غادي نشوفوا شنو غادي كاين في كي سميتو في الاخر. غادي نشوف الاخر شنو كاين، واش كاين في الصباح ولا العشية. الا كان في الصباح غادي نهضر مع ال patrón نخدم معاه العشية، ولا كان في العشية غادي نهضر مع ال patrón نخدم معاه الصباح. حقاش الاغلبية في العشية كيبداو مع 7:30 9 10 10:30. حقاش حتى هذيك اللي عندي هنايا قالت لي كيبداو مع 7:30 10:30. ولكن الاخوان دير كاين البلاصة دير ما كاينش، حقاش دير يديرو دير ما يديرو، حقاش الناس ما كتقيدش بزاف، قليل اللي كيقيدوا الاخوان. المهم الاخوان هذا الشيء اللي كاين الاخوان، وان شاء الله ما تصابيوش معايا، وان شاء الله تفيدوني في الكومونتيرات الاخوان، وقولوا لي انا والله الا خوكم زكريا راه حاير. المهم ما نستسلمش، راه باقي منا لشهر 6، باقي الوقت، باقي شحال، حنا في 3 4 5 6، باقي 3 شهور، على الله يديروه العشية. المهم ويكون الخير، المهم بنادم يتفاعل الخير ان شاء الله الاخوان ويكون الخير. المهم الاخوان اللي عجبو هذا الفيديو j'aime partage شي commentaire زوين الاخوان، وما تنساش ضم الصفحة ديالي وقول لي الراي ديالك في ال commentaire، راه كيهمنا الاخوان. والسلام عليكم.